أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة وأشهد أن عليا ولي الله وأشهد أن فاطمة سيدة نساء العالمين وأشهد أن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة بن الحسن هؤلاء أئمتي وساداتي وقاداتي وشفعائي بهمة والله ومن أعدائهم أتبرأ في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله. الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي